رسالة أليسار ديدون. هذه أنا، ويقول عاشقك الكثير فما ترينا. يقول قد كانت ترى في البحر ما خلف الهواء، وفي السماء مهابة الموت البعيدة. لم تخف، والرب قال للصورة كوني صخرة ليكون هذا البر وجه الجنة المرجوة تحت الشمس. يا ديدون، يا شرف المحاولة الجسورة، كيف كان الليل حين لمست أول شاطئ بيديك؟ هل كانت ملوحته انتظارا للبطولات الخبيئة في عيون الطير؟ هل قدر الغريب الموت في رمل تعثرت الرياح البيض في أسمائه؟ قرطاج تحمل لون وجهك والصقيع، تحمل لون وجهك والصقيع المر في بلد يقاسمه العراء الخوف. لم تكن الحياة هناك قد بدأت، وأنت تلاحقين مسافة مفتوحة للحرب، تنتشرين من ظل البيوت هناك ظلك واحتقان القلب بالشغف الذي لا ينتهي. حرام علمك الحكاية من سليمان الحكيمة بأن ما تعطينه للمجد ينبت شجرة الغار التي كمات دون ظلالها شوس الحروب، وأنت مجد البحر والسفن التي لم تنتبه للموج وهي تشقه نحو المسافات التي ستكون فاتحة لهايات الجليلة. ما أراه الآن كنت أراه فيك وأنت تنتعلين أضرحة الرخام إلى نهايتك الجريئة. يا ابنة الوادي الذي منح الخلود لك، استريح الآن في وهج الزمان الحر.